بنك هدفهم واضح، بس الاطفال الصغار، اطفال كبار السن، النساء، ما فيش لهم بنك هدف غير هيك. حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل. اطفال نايمين نايمين، ما لقينا الا هي الضر وقع علينا. كل الردم، غرفة النوم كلها هي فوق اولادي. الحمد لله انه ربنا سلمني في 3 وراح منهم واحد. الحمد لله. عند الله عصفور، الحمد لله شهيد في الجنة، الحمد لله. أكثر من هيك ما بقدرش أحكي. يلا خذ خذ تعال تعال. يلا في ماشي كله ماشي.